سلام ما هز الهوى ولا صان تسليمة من محزم مليان تسليمة لو إنها مشيوفة شفنا عليها اللول والمرجان المقف الغصاب له دندونة ولا تسف المهرة بدون عنان ومن فضل ربي لو صعدت المنبر لا من وقف تقف وصيح أنزل زحول الفخر منزلها واطمر قصير الشبح طمر حصان يعبد من بخيت يسلم راسك أقولها مدرك جهر وإعلان قسمك من المجد المنوم سوارف والمدح فيك سير الركبان عصبت راسك للمراجل لأنك يا بسبة لايل ما انت مطرق زان يا بسبة لايل ما انت مطرق زان فيك الطموح المجدي من صغرك يبرى لها الميدان يا حميدان كفك على الفزعة وجزل المادة ما هي كفوف مخلص الديان لا بالله إلا مزنة مضربها من حد صنع الوادي يا سرحان مقدر عند النشامى لأنك عملة وفاء ومرافقك ماهر عملة وفاء ومرافقك ماهر أنفع من الملال محل العرفك ولك الشرات بقعة وسيع بطان اعبد يا شوق العيوف الفارع اللي عليها ملك كريم معان طرقا مقاطعها تهول الوصف من الغرور تلاطم الامزال اعبد يا كفو يزين المنصب يا مجمل الرتبة على الأمتار يا مجمل الرتبة على الأمتار يا فخر أبوك وذخر ربعك دايم وبنك الفعول اللي على برهان ولا دعاصم ربعك ومذخورك قطم المحازم سربة الشجعان مركي عتيبه صاملين المقف اللي غطى عجر مكدخان ألا دعاصم محتمين المبدا روس مهيل الطام لأهل شام مفاخر سامية وإحسان عيونهم للطيب عين موحش وبيوتهم للضيف كالبستان وكفوفهم للجود ما ثنوها
سمح الجناب وضحك الحجان بيت الندى عطر النبا والسيرة وجه الوقور مشرع الديوان وجه الوقور مشرع الديوان تطمح لها لمداح من وقفاته اسمع صداها في صف الضلعان شيخ يعز اللابه اللي منها ويسمو سمو والنجم لا منبان فالطيب والمجد تريد الخالد أبا العلا متفرد الشبح طمر حصان يا عبيد بن بخيت يسلم راسك أقولها مدرك جهر وإعلان قسمك من المجد المنوم سوارف والمدح فيك سير الركبان عصبت راسك للمراجل لأنك يا بسبة لايل ما انت مطرق زان يا بسبة لايل ما انت مطرق زان فيك الطموح المجدي من صغرك يا براله الميدان يا حميدان كفك على الفزعة وجزل المادة ما هي كفوف مخلصة الديان لا بالله إلا مزنة مضربها من حد صنع الوادي السلام.
تسليمة لو إنها
شفنا عليها اللول والمرجان المقف الغصاب له دندونة ولا تسف المهرة بدون عنان ومن فضل ربي لا صعدت المنبر لا من وقف تقف وصيح لا من وقف تقف وصيح لسان أنزل زحول الفخر منزلها واطمر قصير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مدى الدهور وعلى مر العصور سبحانه جل وعلا القائل في محكم التنزيل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. سبحانه جل وعلا القائل في محكم التنزيل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم الصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين وإمام للمرسلين وسيدا للعالمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيها الحفل الكريم، أحييكم بتحية الإسلام والسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، نيابة عن عبيد بن بخيت العصيمي، نرحب بكم ونحييكم، فأهلاً وسهلاً بكم، حللتم أهلاً ووطئتم سهلاً. وباسمي وباسمكم جميعاً يسعدنا أن نزف أسماء آيات التهاني والتبريكات لعريسنا في هذه الليلة الشاب بندر بن عبيد العصيمي. ألف ألف مبروك، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير، ونسأل الله أن يجعل حياته عامرة بالأفراح وأن يرزقه الذرية الصالحة البرة. أيها الحفل الكريم، الآن نبدأ بقصيدة شعرية للشاعر عبد الله بن مقبل العصيمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً نرحب بالجميع، فأهلاً وسهلاً ومرحباً بجميع من حضر، شيوخ القبائل، أصحاب المعالي وأصحاب السعادة، الزملاء، جميع الحضور، الله يحييكم مرحباً ومسهلاً. نقول نيابة عن عبيد بن بخيت العصيمي، ونبارك لعريس هذه الليلة بندر بن عبيد بن بخيت، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في خير. يا هاجسي ما عاد فيها لا يسار ولا يمين، الماقف الغصاب والله ما نادونه عذر، والله ما يقصر عن الميقاف غير الخايبين، ولا عريب الساس لا نادى المنادي ما قصر. أبشر يا أبو بندر ميقافن يسر الناظرين، وأبشر بقافن يسل بل الباب ويشد النظر، وأول كلام نقدمه يا مرحبا بالحاضرين، الله يحيي من حضر ونعذر اللي ما حضر. وأنا اللي أرحب ترحب بالرجال الغانمين، وابن بخيت عبيد قدامي يرحب من عصر، شيخ تشيخ بالعلوم الغانمة في كل حين، ما هو بشيخ أموال، شيخ إلا المراجل والظفر صيته ظهر.
صيته ظهر من طيب فعله بين خطلان اليدين يوم غير تدفن عظامه وصيته ما ظهر يقدم على جزل الفعول وفي المواقف ما يلين راسه يفوح من الطناخة والحمية والسطر عز الله أنه اللي اليابا روب كالأصحاب ميقافه يبين عز الله أن السيف كالمصقول وحزام الظهر من روس قوم طيب هم معروف من ماضى السنين يوم الأصايل والقنا والسيف وبيوت الشعر الضيف يقلط في مجالسنا على سمن وسمين ولا معادينا يبي يقلط على الموت الحمر الضيف يقلط في مجالسنا على سمن وسمين ولا معادينا يبي يقلط على الموت الحمر يوم انهب السيف والشلفة وضرب المارتين فرساننا يوم الملاقة ما يهابون الخطر يقفون قطمان المحازن في نحور المعتدين مواقف انتظر عيال البطن وعيال الظهر بيوتنا لضيوفنا ودخيننا حصن حصين وسيوفنا ورماحنا ما تضرب إلا في النحر في ظل قادات أسرب صلبين الأريص صاملين أخوان جوزة مقدم اللابة بعيدين النظر من فضل ربي كاسبين الأولى دنيا ودين تاريخنا عز وفخر وفعالنا عز وفخر صحيح نفخر وانت نومس بس فينا حاجتين الحاجتين اللي تميزنا على بعض البشر الأولى التقدير ما نهضم حقوق الآخرين والثانية صدق الولى الملوكنا طول الدهر سلامتك أيها الحفل الكريم الآن شيلة للمنشد الكبير فهد مطر من كلمات الشاعر عبد الله بن مقبل العسيمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سعد الله مساكم كل خير أبارك لأخوي بندر قل له بارك الله لكما وعليكما وجمع بينكما في خير وبارك لوالده الشيخ عبيد بن بخيت وأسأل الله أن يوفق الجميع هذه مشاركة أتمنى أنها ترتقي للذائقة يا هاجس ما عاد فيها لا يسار ولا يمين الماقف الغصاب والله ما لنا دون عدو والله ما يقصر عن البقاء في غير الخايبين ولا عريب الساس لا ندى المنادي ما قصر الغصاب والله ما لنا دون عذر أبشر يا أبو بندر بميقاف يسر الناظرين وأبشر بقاف يسلب على الباب ويشد النظر أول كلام نقدمه يا مرحبا بالحاضرين الله يحيي من حضر ونعذر اللي ما حضر وانا لي رحب ترحب بالرجال الغالبين وابن بخيت ابي قدامي رحب من عصر يا هاجسي ما عاد فيها لا يسار ولا يمين الماقف الغصاب والله ما لنا دون عذر شيخ انت شيخ بالعلوم الغانمة في كل حين ما هو بشيخ أموال شيخ إلا المراجل والظفر
يخدم على جزل الفعول فالمواقف ما يلين راسه يفوح من الطناخه والحميه والسطاح يا هاجي السيما عاد فيها لا يسار ولا يمين هل ما قفى الغصاب والله ما لنا دون عذر الليل يا بروبك الاصحاب ميقفه يبين عز الله انه سيفك المصقول وحزام الظهر من روس قوم طيبهم معروف من مضى السنين يوم الاصايل والقنا والسيف وبيوت الشعب الضيف يقلط في مجالسنا على سمن وسمين ولا معادينا يوم لها بالسيف والشلفة وضرب المارتين فرساننا يوم الملاقى ما يهابون الخطر يقفون قطمان المحازم في نحور المعتدين مواقف تظهر عيال البطن وعيال الظهر بيوتنا لضيوفنا ودخيلنا حصن حصين وسيوفنا ورماحنا ما تضرب الا في النحور الغصاب والله ما لنا دون عذر من فضل ربي كاسبين الأولى دنيا ودين تاريخنا عز وفخر وافعالنا عز وفخر صحيحنا افخر وانت نومس بس فينا حاجتين الحاجتين اللي تميزنا على بعض البشر الاولى تقدير ما نهضم حقوق الاخرين والثاني صدق الولا لملوكنا طول الدهر يا هاجي السيما عاد فيها لا يسار ولا يمين هل ما قفى الغصاب والله ما لنا دون عذر والله يعطيكم العافية يا بيض وجهي أيها الحفل الكريم القصيدة الآن للشاعر عبد الله بن نعيم العازمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يمسيكم بالخير والله يحييكم في محلكم أقولها نيابة عن أبو بندر ويا هلا ويا مرحبا وأقول للعريس كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير
مرحبات الحيبة اللي ينتظر للشوف غايب انشرح بلا وساق البشارة في مجية مرحبا عداد ما بث عادي على هبايب ليلة الفراح بقدوم النشام سر مدية مرحبا بغلى الوفود ومرحبا بغلى القرايب عند راع الطيبة والتكميلة والكفة الندية في محل عبيد راع الأول جزل الوهايب يعلن الترحيب للضيفان وعزومة قوية يعلن الترحيب للضيفان وعزومة قوية الحكيم اللي يحكم الشورى ويسد النوايب دون ربع يكرم أيها الحفل الكريم، القصيدة الآن للشاعر نجر بن فيصل العصيمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والقصيدة أقول بشرح السالفة للمجتمع ودي، وبذكر الطيبة واذكرها للطيبي. يوم بعض الأوادم بيح وسدي هل السوالف مشذبت العرازيبي يوم بعض الأوادم بيح وسدي هل السوالف مشذبت العرازيبي نخيت قرمن عن الفزعات ما صدي عبيد خلى ردي العزم يدريبي رفيد يلي مش الدمع الخدي من طيب راسه نطحني بالتراحيبي رفيد يلي مش الدمع عن خدي من طيب راسه نطحني بالتراحيبي ومنزع اليوم جيته واصل الحدي والحمل تايد ولدري وش يسوي بي ثم انتهض قال حط الحمل من زدي ما ينطح الكايدات الا مع عزيبي سلمان يم حبال الطيب تمتدي وابوه قبله يعش الطير والذيبي الحر الاشقر يهز الريش ويهدي ينهي على صيدته عطب المضاريبي لولا تسنى الولد روح ولا ردي من كف سلمان وقع لي مكاتيبي البرق يبرق وسيله ما درج جدي الا بعد فزعت جتني من صحيبي يا هي هي اللي تجيب العلم وتودي عليك بعبيد نطاح المواجيبي ما ينطح الواجبات الا ولد جدي من الاد عاصم مصفين المشاريبي ابوه قبله يعش الضيف ويغدي قطم المحازم حمات شم خنيبي واليوم رد الثناء لعبيد من زدي ما فيك يا طيب السمعه عذريبي سلامتكم. أيها الحفل الكريم، القصيدة الآن للشاعر عبد الله سمين الحربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بالمسرات، وكل عام وأنتم بخير. الحقيقة أنا متشرف ومتنومس الليلة بالدعوة الكريمة
من عبيد بن بخيت العصيمي وعند الاد عاصم وعتيبة كافة. أقول لفارس هذه الليلة: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. صلوا على النبي. القصيدة تناشد القبول. سلام ما هز الهوى الأغصان، تسليم تم محزم مليان، تسليم تلو إنها مشيوفة، شفنا عليها اللول والمرجان، الماقف الغصاب له دندونه، ولا تعسف المهرة بدون عنان، ومن فضل ربي لا صعدت المنبر، لا من وقفتها قف صيح لسان. أنزل زحول الفخر منزلها، واطمر قصير الشبح طمر حصان. يا عبيد يا ابن بخيت يسلم راسك، أقولها مدرك جهر وإعلان، قسمك من المجد المنوم سوارف، والمدح فيك سير الركبان. عصبت راسك للمراجل لنك، يا بسبلاي المنت مطرق زان، فيك الطموح الماجدي من صغرك، يبرى لها الميدان يا حميدان. كفك على الفزعة وجزل المدة، ما هي كفوف مخلص الديان، لا بالله إلا مزنة مضربها من حد صنع الوادي السرحان. لا بالله إلا مزنة مضربها من حد صنع الوادي السرحان، مقدر عند النشامة لنك، عملت وفا ومرافقك ما هان، أنفع من المال المحلل عرفك، ولا كشرت بقعة وسيع بطان. عبيد يا شوق العيوف الفارع اللي عليها ملكريم معان، طرقا مقاطعها تهول الواصف ومن الغرور تلاطم الأمزان. عبيد يا كفون يزين المنصب، يا مجمل الرتبة على لمتان. عبيد يا كفون يزين المنصب، يا مجمل الرتبة على لمتان، يا فخر ابوك وذخر ربعك دايم، وبنك الفعول اللي على برهان، ولاد عاصم ربعك ومذخورك، ولاد عاصم ربعك ومذخورك، قطم المحازم سربة الشجعان. ولاد عاصم ربعك ومذخورك، قطم المحازم سربة الشجعان. مركي عتيبة صاملين الماقف، يا غطاء جرمك دخان. مركي عتيبة صاملين الماقف، يا غطاء جرمك دخان. ألاد عاصم محتمين المبدأ، روسم ما هي للطامنة نيشان، روسم ما يلقى الهون فيها منبت، تنبت مفاخر سامية وحسان. عيونهم للطيب عين موحش، وبيوتهم للضيف كالبستان، وكفوفهم بالجود ما ثنوها، جود فريد يشوف العميان. أفقر عصيمي لا نصاها الطرقي قبل يتفضل ينحر القعدان، أفقر عصيمي لا نصاها الطرقي قبل يتفضل ينحر القعدان. في ضف شيخ للعله وماته، أبل على فرز الوغك حيلان. في ضف شيخ للعله وماته، أبل على فرز الوغك حيلان. سواقة العطفة أسود الوقفة، لا جا نهار يجفل الصملان. سواقة العطفة أسود الوقفة، لا جا نهار يجفل الصملان. اسم علم سمى عريب المجنى، سمح الجناب وضاحك الحجان. بيت الندى عطر النبى والسيرة، وجه الوقور مشرع الديوان. تطمح لها لمداح من وقفاته، ويسمع صداها في صف الضلعان. شيخ يعز اللابه اللي منها، ويسمو سمو والنجم لا من بان. شيخ يعز اللابه اللي منها، ويسمو سمو والنجم لا من بان. فالطيب والمجد التليد الخالد، هبل على متفرد بليهان. ولاد عاصم مركون عتيبة، عتيبة اللي للفخر عنوان. ولاد عاصم مركون عتيبة،
عتيبه اللي للفخر عنوان، عتيبه الهيله يا ثقل عده شم الحجاز وثقلجه وبان، عتيبه الهيله جواب الناشد عن الفخر والمجد والتيجان، عتيبه الهيله خوال محمد نبينا الهادي نسل عدنان، عتيبه الهيله خوال محمد نبينا الهادي نسل عدنان، كسبت الناموس لو من دونه عدي يطمر مخلب السرحان، عزومهم صوب المكارم تسبق هواية الصارم ابو جنحان، صبط الكفوف اللي كرمها فارق وسطوة هاتن عزاز النفوس وماكر الفرسان، صبط الكفوف اللي كرمها فارق عزاز النفوس وماكر الفرسان، لطمت العايل وهيف الحايل، لطمت العايل وهيف الحايل، وسطوة هاتن تصقل الشمان وزهو المناصب علم الورادة وأهل الوجاهة والقدر والشان، جاه العتيبي لا تقدم تمم لو دون قضية لازم طوفان، جاه العتيبي لا تقدم تمم لو دون قضية لازمه طوفان، وخطوة العتيبي لا فزع لك فزعة من طيبها تصفيبها الغدران، وخطوة العتيبي لا فزع لك فزعة من طيبها تصفيبها الغدران، قبيلة من وقت خذها وذقها قسم العتيبي يرجح الميزان، مفاخر عتيبة ما هي من تالي منحوت من سالفة الأزمان، عشاقة الصف الأمامي مبطي وعليه يركبها سطر وجنان، عشاقة الصف الأمامي مبطي وعليه يركبها سطر وجنان، والله يعز الدولة المعمورة بسواعد الشيبان والشبان، والله يعز الدولة المعمورة بسواعد الشيبان والشبان، في ظل حكام ولاهم منجا آل السعود العدل والإيمان، وليث العرين العادل أبو متعب وعلى يمينه محزم السلمان ومقرن، وليث العرين العادل أبو متعب وعلى يمينه محزم السلمان ومقرن، شروق الخير رمز العزة كف والثقة والمنصب الرنان، عاش الوطن في خير وأحسن حالة ما دام راس الفيصلي مالان، وحب الوطن فصيلة في دمانا وآل السعود النبض والشريان، وسلامتكم. أيها الحفل الكريم، الآن مع شيلة من كلمات وأداء الشاعر عبد الله بن عبيد العصيمي. أسعد الله مساكم بكل خير. أولاً نقول للشاعر عبد الله السمين بيض الله وجهك، وله غريب منك الإبداع، شاعر تنومس قبيلتك، وأشهد بالله أنك عز الأخوي وأنك تنومس من يعتزيبك، بيض الله وجهك. أرحب بالجميع باسم الشيخ عبيد بن بخيت، استاهل تستاهل تستاهل الطيب، تستاهل الطيب والعلم الغانم كله، وبارك الفارس أمسيتنا هذه الليلة بندر، والله يبارك له إن شاء الله. عندي مشاركة بسيطة أقول فيها: الرجال الرجال أهل المواقف لهم مجد وصيتة، مثل نوض البرق لا لاح في كبد الغمام. الرجال أهل المواقف لهم مجد وصيت، مثل نوض البرق لا لاح الشعر فيهم بيت بيت، ويتنام المدح لاحان ويزين الكلام، مثل ما بين السعودية وشعب الكويت، بيني وبين القصايد محبة والتزام، مثل ما
قدم ذنل تذق قلبنا الإمام الملوك اللي لو أمزح وفهم وفيد عزوة لسعود غرس المكارم والسلام لجل بندر نعتف واعتبرني ما عني تعتبر نفسي معزف مع وغلا وسام لجل بندر نعتف صفنا صف الفشاق لا كذبت ولا جنيت في لزوم لا تعصم فلا فينا انقسام والختام الفنالة مرحبا يلي لفيت عد ما زار الحرام عد من صلى وصام والختام الفنالة مرحبا يلي لفيت عد ما زار الحرام عد من صلى وصام وسلامتكم أيها الحفل الكريم. الآن مع شيلة من كلمات الشاعر عبد الله الحربي وأداء المنشد الكبير فهد مطر. سلام ما هز الهوى لا صان تسليمة من محزم مليان تسليمة لو إنها مشيوفة شفنا عليها اللول والمرجان المقف الغصاب له دندونه ولا تأسف المهره بدون عنان ومن فضل ربي لا صعدت المنبر لا من وقف تقف وصيح لسان أنزل زحول الفخر منزلها واطمر قصير الشبح طمر حصان يا عبيد بن بخيت يسلم راسك أقولها مدرك جهر وإعلان قسمك من المجدال منوم سوارف والمدح فيك سير الركبان عصبت راسك للمراجل لأنك يا بس بلايل ما انت مطرق زان يا بس بلايل ما انت مطرق زان فيك الطموح المجدي من صغرك يبرى لها الميدان يا حميدان كفك على الفزعة وجزل المادة ما هي كفوف مخلص الديان لا بالله إلا مزنة مضربها من حد صنع الوادي السرحان مقدر عند النشام لأنك عملة وفاء ومرافقك ماهر عملة وفاء ومرافقك ماهر أنفع من الملال محل العرفك ولك الشرات بقعة وسيع بطان عبيد يا شوق العيوف الفارع اللي عليها ملك كريم معان طرقا مقاطعها تهول الوصف من الغرور تلاطم الامزان عبيد يا كفو يزين المنصب يم جنب الرتبة على الأمتار يم جنب الرتبة على الأمتار يا فخر أبو
عتيبه صاملين المقاف اللي غطى عجر مكدخان ألا أدعى صم احتمين المبدا روس مهيل الطام لأهل الشام مفاخر سامية وإحسان عيونهم للطيب عين موحش وبيوتهم للضيف كالبستان وكفوفهم للجود ما ثنوها جود فريد يشوف العميان أفقار صيمي لانصاه الطرقي قبلي تفضل ينحر القعدان في ضف شيخ للعلاه مات أبل على فرز الوغاك حيلان سواقة العطفة وسود الوقفة لجانها رجف للصملة اسم على مسمى عريب المجنى سمح الجناب وضحك الحجان بيت الندى عطر النبى والسيرة وجه الوقور مشرع الديوان وجه الوقور مشرع الديوان تطمح لها لمداح من وقفاته ويسمع صداها في صف الضلعان شيخ يعز اللابه اللي منها ويسمو سمو والنجم لا منبع في الطيب والمجد تريد الخالد أبا العلا متفرد بليها ولا أدعى صم الركون عتيبة نبينا الهدي نسل عدنا خطوالتي بلا فزع لك فزعة من طيبها تصفيبها الغدرة خطوالتي بلا فزع لك فزعة من طيبها تصفيبها الغدرة أيها الحفل الكريم يحيي هذه الليلة محاورة شعرية لكل من الشاعر أولاً مستور العسيمي تركي الميزاني مرهب البقمي وصل العطياني عبد الله العسيمي وفواز السعيدي نكرر المباركة لعريسنا في هذه الليلة نقول لها ألف مبروك ونشكركم لحضوركم نلتقي في مرات أخرى بإذن الله عز وجل والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرجال للمواقف لهم مجد وصيد مثل نوض البرق لا لاحظ قبل الغمام يفخر التاريخ والشعر في يوم بيت بيت ويتنام المدح لا عانى ويزين الكلام مثل يا هاجسي ما عاد فيها لا يسار ولا يمين المقف
الغصاب والله ما لنا دون عذر والله ما يقصر